الليله دي هعمل لك ديو يا جاد، عامل لك يا ديو، جاد. عامل لك ديو. انا ذا موست فيمس رابر بلبنان اليوم جو شمعون. شمعون الرابر بده يضرب، انا لابس صعيدي لانه على لحن لو لعبتي يا زهر، لو رجعت يا سعد، بدل ما نحكي سياسه على الحكومه بعمل لك النيه، لو رجعت يا سعد، وما تغيرت الاحوال، عرف كيف ابو جيك؟ فهلا رح نبلش بنقول لك يا ويلك ملا ديو يا ابو جيك، يا ويلك ملا ديو، بنقول 1 2 3 جو. بتدور هيدا المسار الطبيعي للأحوال، ناس بتتغير والشعوب بتتطور، ما في مجال إلا نحن بلبنان، عنا شعب مستثنان بتاريخ نصه محير بالأقوال والأمثال، حافظ على القديم جديدك ما بحياته دام، ما منغير تفكير لا سياسي ولا حكام، عندك عالم بتنظر ببعض بقلب ثورة، بعد عندك عالم بعدها بتقلك ما بتلبق غير لسعد. لو رجعت يا سعد وما تبدلت الأحوال والوضع زفتي ماشي رايح عالفاضي، واللي راسه فاضي بالماضي يضل راضي، وما منوجع راسنا نفوت بتحديات، نرجع نحفظ اسامي مع وجوه جداد، تنركز على الاهم وندرس الاولويات، قصدنا نترك زعماء بحكم مدى الحياه، خيي لشو التغيير والله شو صاير عليك، لشو بلد نصير كل عمرنا عشنا هيك، بس خلاص انا بدي غير، بتلبك حلم من بوجوه جديده رح بتضيع، مستقبل افضل عم وقف التفكير وحط راسك بين القطيع. وصلونا للإفلاس، ما عندن سر إحساس، والوعد ينقص الناس، عم وصفين الدفع مأخر. لو رجعت يا سعد ما تصبطت